ها هو الفول تاعنا وجد. غادي نديرو شويه نص نديروه ب une salade بالثوم وكلش، شويه حرور و avec une sauce، شويه موطارد، يجي franchement يجي علامه. والنص الاخر غادي نديروه تاني قبل دوك تحتها اختاه بالصوالح، بالعقاقر والكمون وصوالح وكلش، وتمرسه يجي تانيك شباب. انا نبغيه تما، نبغيه سلاطه ونبغيه مرس. Voilà les DZ، دروك درنا هذاك اللي غادي نديرو سلاطه، طلعت شويه في ظرف هنايا. دوك نديرو شويه تاع توم، ها هو شويه توم، ونديرو توم. غير زيدي قطع شويه، زيد لك شويه نقطع في واه DZ مالهم؟ راه راني معاهم انا، قال لك شتا كيبغيكم. غادي نديرو دروك، درنا شويه تاع موطارد هادي extra. Les DZ شتي مو هضر مع les DZ، هضر معاهم. غادي نديرو شويه تاع خل تاع تفاح، هو تاني كيبغي يوري les DZ. باغي التليفون، عطي les DZ، عطي، هضر معاهم، هضر معاهم. كي راكم les DZ؟ غادي نديرو شويه تاع خل هاكا، ونديرو شويه تاع حرور ونميلونجو tout. خدمنا une sauce وحدنا، نزيدو شويه تاع لا ما صوني لك والو، راني مع les DZ انا. لا لا ساعة دقيقة دوك صوني لك. لا صونيني. كركو ابي غلا واو ما صوني لك صح. صونيني. هكاك ما خليتني هكاك وخلط غاية. صونيني. صوني لك واه. صونيني كريدا. كريدا. بيبيلي وبيبيلك. صونيني. يبغي بيبيلك وبيبيلك. غندير شوية حرور. Un petit peu de poivre. Ok, le sel. شويه ملح، الملح ما غاديش نبغي بزاف تاني راني éviter. Voilà دوك نميلونجو في خاطرنا. دوك تشوفوا وجد، غادي نخليه reposer وناتاكو الفول HD. اختها راها درس قلعت لها مسكينه. طيب شربتي Doliprane normalement la Clamoxyl ماشي على les antibiotiques. وحده هذيك تاع 1 مليون، 1 مليون. راني نمرس نعاونها مسكينه، درسها راها قلعتها، قلت لها غدوه dentiste دواء. طيب درس كي تقلع لك تقعد تهرشك وكلش، دواها الكل direct tout de suite. هادي راني نمرس في هي مداري، هي تمرس، ودروك انا راني نمرس. معليش مسكينه نعاونوها. اختاه شا درتي لها، شا درتي لها الفول هذا؟ باري انت تمرسي تعرفي الثوم والكمون شويه حروف كذا ممكن. طيب لا معليش خليني كملي كملي. زاد قلعنا في ال dressage تاع les assiettes. راك تشوف هذا الروز فول en forme de cœur. يا ça donne envie ça donne pas envie. فاهم نفسك كيفاه. هذا غير الفول والروز ماشي زعما mais ça donne envie. دوك نزوقو، دوك نزيدو شويه تاني تاع فول سلاطه و un petit peu tomate، دوك تشوفو un petit peu de fromage ونتحفو الحي. Voilà les DZ يا درا بدات تبان l'assiette تاعنا. شوف كي قالك زوق، زوق تبيع، زوق تشبع. شوف دوك نزيدو غير وحده anchois هنايا، نزيدو وحده زيتونه، عندي الزيتون احمر هذه درناها بال cornichon صوالح وكلش. هذا فول المرس وهذا فول سلاطه. Donc راك فاهم، هذا غير فول والروز. دوك نزوقو هذوك، نديرو شويه تاع فرماج. راهم عندي واحد les moules، راه باقيت لي قبصه تاع les moules. دوك نديرو un petit peu de moules وتشوفوا كيفاش، un petit peu de fromage. دوك تشوفوا كيفاش تجي l'assiette تاعنا. OK les DZ. زكازه مكاز اللي جبتها من الاخر اللي on est obligé نحلوها اليوم parce que دارت الريحه. واحد طلقت واحد الريحه، ها هو au cœur de la Kabylie يا mon frère. طيحت لك زيتون صح معليش، هاي بدات تخسر لي في la décoration. ازكاز مكاز هذا هو، هذا مليح. دوك نعطي تانيك لميمتي. انا toujours كي نحل كيما هاك ناكل انا وميمتي. نتوما ما تشوفوش كاين، mais كاين les coulisses sont gras، راك فاهم، sont gras sont gras. ما بغاش تدخل لي في راسك، في راسي وانا نقول والله. Mais يعرفوني les DZ، ils m'aiment comme ça les DZ. Oui eh oui. شوف كي les moelleux، شوف شوف on sent les herbes de Provence, on sent les arbres. de Kabylie, les chèvres يتمشوا. Je sens ça. Kelko à Berlin. شو كي داير، شو با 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 با. Bon، درت un petit morceau هنايا ليا و un petit morceau لاختها، وما نعطيها deux morceaux انا. OK les DZ، خاطرش علاش؟ Parce que c'est ميمتي، grâce à elle راني واقف انا هنايا. Eh oui، تهلاو في الوالدين. Bon، ازقاز مقاز دوك تشوف هذا ازقاز مقاز. شوف حشاتها لي، شوف راح تضرب في الكابومبير. كوني بصحتك، نزعق معاك. شوف شباب هذا. هذا خالد جاب لي. اي شوف شتاه، ها ندق نقراو. Oui. ها الجمعة جاب لي وحده. خالد، واه شوف هذا راه باين كيما هذا شباب ثاني، هذا ثاني شباب، هذا vraiment شباب. شوف، بسم الله. Bon. هذا ثاني شباب. ذوقي اتصالي هاد خطره جا علامه، مازال والله العظيم شو مازال ما حليتهاش. انا toujours عندي قابصه، جوج قابص، جوج قابصات تاع camembert toujours مقيسه في ال frigidaire. Donc ça veut pas dire كي نشري ناكل، des fois نخلي هادي قادر تقعد لي 15 jours، 20 jours normal. Donc هذه هي، انا وحده كيما هذه بزاف عليا، une petite كيما ها النقر ندير un petit bout كيما هكا باش الاخر، parce que تاني فرماج بزاف تاني تمشي مليح. OK، faut pas abuser ب la gentillesse. DZ، هذا الزيتون تعرف كي شباب، هذا اللي خدمته هما اللي جبته، جبت لك حل شلحاته وهذا هرساته كما قالت هي بال marteau. تعرف كي شباب، tellement que شباب، حطيت شوية في l'assiette هنايا وحطيت شوية هنا في l'assiette هنا. تعرف franchement نقول لكم حاجه، faut le goûter باش ما نبقاش نحكي لكم le goût اللي عنده شباب. تحس البحر الابيض المتوسط، راك فاهم، والله العظيم. Obligé اليوم le rouge عندك شو طاح الحس تشوفك déjà، راك فاهم. غادي نديرو تاني petit morceau، petit morceau. Bon، maintenant غادي نحلو هذيك la boîte تاع les moules اللي كانت باقيت لي، غادي نحلوها اليوم، نديروها اليوم. نزيدو تاني شوية تاع les moules، ها هو بالملح طبيعي، بحر والملح naturel، moule و naturel، فاهم هذا كيف. Voilà voilà، راني حليت la boîte، نديرو حبيبات. هادي ما تعير روحك ما والو، تضرب direct، ما تنقي ما والو، راك فاهم. يا هضره les DZ، ال dressage تاعنا bien سيكي. Donc غادي نزيدو نحلو غير apéricube، un grand cube، un petit cube، c'est l'heure de l'apéritif. ديرو شويه، ديرو شي حبات هنا، شي حبات هنا، فاهم. ديرو ساي كابومبير عندنا، غادي نديرو ال chèvre، chèvre c'est à verte. هيا نديرو ال chèvre، هيا نديرو ال chèvre، ها مليحة ال chèvre. ونزيدو le bleu. اليوم تما soirée كونتاكينتي، راك فاهم، بالفرماج، كونتاكينتي بالفرماج. نزيدو هذا ال bleu هكا، شو كي تنحل اختي راه لا هي مليح. ما نوريكم، c'est le bleu. نديرو زوج bleu، وحده bleu، وحده chèvre، fromage rouge، شوية كابومبير. نموت على فرامج، si vous avez remarqué les DZ، حبي الفرامج. Voilà la finition les DZ. دوك شويه، دوك نزيدو شوية زيت زيتون فوق la tomate. هذا هو العشاء تاعنا، وشهيه طيبة les DZ. وباش نقصروا معاكم، راك فاهم DZ، رانا نتفرجوا في ال partie في الهداف وراني نتعشوا. Voilà، هذه هي القعدة تاعنا. اختي هذا عجبك l'assiette تاع اميغال؟ بزاف ما شاء الله. ها. زعما تاع ال top. Top. عالميه. Top chef. عالميه. ستيكي فيها بزاف تاع الفرماج، خاطر انا نموت على الفرماج، راك فاهم. بقى لنا غير هذه واخويا، هذه نبغيها بزاف انا هاد la sauce. قال لك ما تضربش la sauce بزاف من هادو، c'est vrai، تاع de temps en temps معليش، انا خطره على خطره نعميها، راك فاهم. هيا خير من المايونيز، نبغيها شويه، انا نبغيها بالسلطة خضراء كي تجي دايرة خضر والدي هو يا mon frère كتر غاية. هذه يا درا عجبك الروز الاحمر؟ يعني ما ذقتش. وعجبك القلب تاع الفول؟ تاع الفول. فول ودرت له قلبي معاينك، شوف كي جا داير قلبها، شوف يا درا les DZ، شوف يا درا القلب تاع اميره شباب ولا ماشي شباب؟ يبان شباب. يبان شباب. هيا بسم الله وما شاء الله. اختها شهية طيبه. سلمك، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. امين يا رب العالمين.